اهلا بيكم حلقه جديده والطريق الثالث. عايز ابدا معاكم النهارده الحديث عن البطل احمد عبد العزيز. كتير مننا لا يعلم ولا يدري من اسم البطل سوى اسم الشارع الذي اطلق على البطل احمد عبد العزيز في منطقه المهندسين. ولكن لو سالتك مين البطل احمد عبد العزيز ممكن البعض يجاوب والبعض لا يدري. ولماذا اطلق عليه لقب البطل؟ ده اللي انا هقوله لحضراتك في خلال الدقائق اللي جايه. البطل احمد عبد العزيز هو قائد قوات المقاومة والفدائيين الذي قام بتدريبهم وتسليحهم ومرافقتهم في أرض الميدان داخل الأراضي الفلسطينية في العام 1948 الذي يطلق عليه عام النكبة، بعد ما جاءت العصابات الصهيونية من كل حدب وصوب لاحتلال الأراضي الفلسطينية بعد قرار التقسيم في العام 47. قتل برصاصة من الجيش المصري، وهنيجي للقصة دي. نيجي بقى لبداية البطل وميلاده. كان في العام 1907 وتحديدا في 29 يوليو 1907 كان الميلاد بالخرطوم بحكم عمل والده الأمير لاي أو العميد محمد عبد العزيز قائد الفرقة الثامنة للجيش المصري بالخرطوم. في الوقت ده كانت مصر والسودان يعني دولة واحدة، وكان الملك ملك مصر هو ملك مصر والسودان. طيب، اشترك وشارك في ثورة 19، هذه الثورة التي غيرت مجرى الحياة السياسية في مصر، وليس هو فقط بل وجموع الشعب المصري. وأيضا والده العميد محمد عبد العزيز أمر جنوده، وكان في القاهرة بقى آنذاك في عام 1919، وأمر جنوده الخروج من الثكنات ومرافقة والانضمام لجموع الشعب المصري في ثورته العظيمة. وطبعا ده ادى الى انه دفع ثمن ذلك غاليا، انه خرج من الخدمه بعد غضب الانجليز من هذا الموقف. طيب، اثناء فتره الثوره وبعد ثوره 19 كان له اخ ايضا مناضل معاه وكان شريكه في النضال وكان ايضا من المشاركين في ثوره 19. قتل على يد ضابط انجليزي ضربه بكعب البندقيه اللي كانت مع الضابط الانجليزي. احمد عبد العزيز ورفاقه لم يفوتوا هذه الفرصه حتى نالوا وقتلوا وثأروا للبطل الشهيد انذاك محمد، او البطل انذاك شقيق البطل احمد عبد العزيز. بعدها دخل احمد عبد العزيز السجن وخرج منه بعد عده سنوات. تخرج من الكليه الحربيه في العام 1928، والتحق بعدها بسلاح الفرسان الذي اضاف الى هذه الشخصيه سمات جديده، واضاف لها اضاف سلاح الفرسان لاحمد عبد العزيز اخلاق الفرسان، الترفع عن الصغائر والاهتمام بما هو مفيد وعدم الاكتراث والاهتمام بما هو غير مفيد. ايضا وصل لمرحله انه كان بيدرس في الكليه الحربيه وكان يدرس ماده التاريخ العسكري، وكان ايضا بيدرب الطلبه على الفروسيه واطلاق النار من على الخيل. لك ان تتخيل ان احد تلاميذ البطل احمد عبد العزيز بطل ايضا، وهو الفريق سعد الدين الشاذلي، قائد او قائد اركان الجيش المصري في حرب اكتوبر 73. ويمكن له مقوله وله شهاده في حق البطل احمد عبد العزيز قالها في خريف عمر الراحل البطل ايضا سعد الشاذلي. ممكن نستمع اليها ونرجع نكمل من هو البطل احمد عبد العزيز. بيدرس لنا موضوعين: التاريخ العسكري وركوب الخيل. فكان في حصص ركوب الخيل في منتهى الشدة والقسوة والعنف مع الطلبة علشان يطلع منهم ناس ناشفين، وتعامل مع حصان، والحصان يبقى جامح، يبقى لازم تعرف ازاي تشكمه. وفي الوقت نفسه له اسلوب لطيف جدا في سرد التاريخ العسكري. كان هو ما بيلتزمش التزام شديد جدا بالمنهج، يعني فيها شيء من الخروج على المألوف، وده يمكن ده هو اللي كان بيشدنا اكتر. يعني دي كان جزء من شهادة الفريق سعد الدين الشاذلي لأستاذه ومعلمه البطل أحمد عبد العزيز. وزي ما حضراتكم سمعتوا كده إنه كان بيخرج خارج المنهج حتى يعلم الطلبة معايير ومبادئ عامة أكثر منها منهج يدرس وفقط. طيب، مرحلة جديدة من حياة أو مراحل البطل أحمد عبد العزيز، وهي قرار تقسيم فلسطين في العام 47 تحديدا
كان 29 نوفمبر من العام 1947 جاء قرار تقسيم فلسطين، والذي جاء بموافقة 33 دولة من الدول الأعضاء وامتناع 10 دول واعتراض 13. وطبعا جاء هذا القرار الجائر بصورة مفاجئة كانت للجميع. ويمكن بيذكر وزير الدفاع الأمريكي الأسبق في مذكراته جيمس فروستل، قال كده نصا في مذكراته أن ما تم استخدامه من الضغط والإقناع للأمم الأخرى في قرار تقسيم فلسطين في العام 47 كان فضيحة. يعني هذا اعتراف رسمي من وزير الدفاع آنذاك. طيب، بعد هذا القرار وقعه كان على البطل أحمد عبد العزيز أنه أخذ يدرب وينظم وينضم إليه المتطوعين من الفدائيين والمقاومين الذين تطوعوا، وكان أو كانت قضية فلسطين آنذاك كانت قضية مصرية بالنسبة لكثير من الأمة العربية وليس لمصر فقط. وكان معسكر هايك ستيب كان مركز تدريب المتطوعين، وكان القائم بتدريب هؤلاء المتطوعين هو البطل أحمد عبد العزيز. ودي مرحلة. المرحلة اللي بعدها طلب من أحمد عبد العزيز أن يحدد موقفه، هل سيستمر في الجيش المصري النظامي أم سيتفرغ لقوات المقاومة والفدائيين. وبالفعل طلب إيداعه للاستيداع حتى يتفرغ للمقاومة والفدائيين. بعد كده جاءت مرحلة التسليح، وكان مرحلة جمع السلاح وشراء السلاح وتسليح الفدائيين والمقاومين. جزء منها جاء من الجيش المصري وجزء تاني تم شراؤه بالجهود الذاتية. وهنا بالمناسبة معلومة تاريخية سوقت لينا بالخطأ، وإن كان خطأ مقصود يعني وليس مصادفة، ما يطلق عليه بصفقة الأسلحة الفاسدة. لم يكن السلاح الذي أطلق عليه أنه فاسد، وهو ليس فاسد بالمناسبة، هو سلاح تم شراؤه من الحكومة المصرية للجيش المصري أو وزارة الحربية المصرية. أبدا، اللي قام بشراء مخلفات الحرب العالمية الثانية هم الفدائيين أو الناس اللي كانت بتمد الفدائيين بالسلاح، وكان من ضمن السلاح اللي في إيد الفدائيين. وكلمة إنه كان بيضرب الطلقة بدل ما تطلع لقدام بترجع لورا، أيضا دي مغالطة تاريخية. هذه الأسلحة كانت مخلفات حرب، كان منها اللي نافع ومنها غير النافع، منها اللي بكفاءة عالية ومنها اللي بدون كفاءة، ولكن لم يكن هو السلاح الأساسي والرئيسي في المعركة. بدليل أن لما هندخل على أرض المعركة هؤلاء الفدائيين حققوا معجزات، بمعنى كلمة معجزات، على العدو الصهيوني والعصابات الصهيونية آنذاك. طيب، مرحلة التسليح تمام التمام. جاء بعد كده بقى قرار جامعة الدول العربية بتنظيم الفدائيين وتكليف البطل أحمد عبد العزيز، وكان التكليف من أمين عام الجامعة ساعتها عبد الرحمن عزام بتكليف البطل أحمد عبد العزيز بأن يكون هو قائد قوات المقاومة والفدائيين المتطوعين لتحرير فلسطين. تيجي بعد كده بقى مرحلة دخول القوات ودخول السلاح. في هذا التوقيت الإنجليز مهيمنين على كافة الطرق المؤدية إلى داخل الأراضي الفلسطينية، مع أن الإنجليز أو إنجلترا في هذا التوقيت كانت من الدول العشرة التي امتنعت عن التصويت. يعني بريطانيا امتنعت عن التصويت، ولكن قد يكون الامتناع لأمر ما أو لتمثيلية مسرحية هزلية، ولكن على أرض الواقع كان الإنجليز داعمين بشكل قوي وملموس للعصابات الصهيونية آنذاك. طب هندخل إزاي؟ لو دخلنا بالسلاح الإنجليز موجودين خلاص هيصادروا السلاح، لو دخلنا بالقوات وتعرف ان دي قوات هيتم برضو ايضا منعهم من الدخول. كان الخطة ان المعدات تدخل الاراضي الفلسطينية على قضبان السكة الحديد، يعني نجيب عربيات ولكن ما ندورهاش ونجيب الدواب تسحب هذه العربيات عشان ما يبقاش لهاش لا صوت يتسمع من مدى بعيد ولا الإضاءة بتاعتها تتشاف. واستمر هذا العمل قرابة الأسبوع لنقل القوات والسلاح والعتاد داخل الأراضي الفلسطينية المحتلة آنذاك. وبالفعل يدخل البطل ورجاله وعتاده وسلاحه في 3 مايو من العام 1948
كان في استقبالهم عبد الرحمن الفرة رئيس بلدية خان يونس، والورداني أيضا قائد المقاومين المغاربة كان بصحبة البطل أحمد عبد العزيز مع المجاهدين المغاربة، وأيضا اليوزباشي أو النقيب عبد العزيز حماد اللي هيكون فيما بعد مدير مكتب الرئيس محمد نجيب. وكانت أولى المعارك هي بالقرب من دير البلح، وكانت مستعمرة تسمى كفار دروم، وكانت معركة بالفعل قوية جدا للغاية. وأقدر أقول إن هذه المعركة كانت فاتحة لشهية المتطوعين والمجاهدين لاستكمال المسير. كفار دروم كانت مستعمرة حصينة، ولكن قام البطل بمحاصرة هذه المستعمرة وقام بدكها، واشتبك مع العدو الصهيوني آنذاك أو العصابات الصهيونية، وبدأ الصهاينة يطلبوا مدد لاستنفاذهم للذخيرة للحصار الذي أطبق عليهم من البطل أحمد عبد العزيز. علم البطل بذلك ونصب الأكمنة على الطرق المؤدية لهذه المستعمرة حتى يتم محاصرة المعدات والمدد القادم. وقد كان وأبطال أحمد عبد العزيز قاموا بتفخيخ الطرق والاستيلاء على بعض المدرعات وتفجير الآخر. بالفعل انتهت هذه المعركة التي كانت معركة قوية جدا، وكانت هي بداية المعارك، وكانت معركة أنا بعتبرها فاصلة، لأن لو كان حصل أي هزة للمقاومين في هذه المعركة أعتقد ما كناش هنكمل فيما بعد. لذلك كانت المعركة بالفعل معركة فاصلة، وانتصر البطل ورفاقه بعد صراع مع العدو في هذه المستعمرة. بعد انتصارهم في كفار دروم بدأوا رحلة الزحف والاستمرار والمسير للعمق، وكانت بئر سبع في الطريق، وقاموا بتطهير بئر سبع من عصابات كثيرة كانت تسيطر عليها آنذاك. في هذا التوقيت انشق عبد الله التل وهو قائد أردني بقواته من الجيش أو عن الجيش الأردني، وانضموا تحت مظلة البطل أحمد عبد العزيز، مما زاد البطل قوة جديدة، أصبح لديه قوة جديدة تنضم إليه بسلاحهم وعتادهم. نيجي لمرحلة جديدة، وهي مرحلة دخول الجيش المصري الرسمي إلى الأراضي المحتلة لتطهيرها من العصابات الصهيونية. وفي هذا التوقيت اجتمعوا بالبطل أحمد عبد العزيز، وكان قائد القوات المصرية آنذاك هو المواوي. اجتمع بالبطل وطلب منه أن يكون حامي لميمنة الجيش المصري اللي هي اختاروا لها موقع صحراء النقب، واجتمع المواوي مع البطل أحمد عبد العزيز واتفقوا على أن يكون البطل ورفاقه هم من يحمون ميمنة الجيش المصري. وبالفعل وافق أحمد عبد العزيز بعد تردد وبعد محاولة، لأنه لا يريد الانضمام للجيوش الرسمية. وبالمناسبة أحمد عبد العزيز كان له وجهة نظر في هذه الحرب، كان يرفض دخول الجيوش النظامية هذه الحرب مع هذه العصابات لسببين. السبب الأول أن دي عصابات والحرب ما بينهم هتكون حرب عصابات، الجيوش النظامية دائما ما تهزم في حروب العصابات، فهو عايز عصابات تقابلها أيضا حرب عصابات. الحاجة الثانية قال لك أن لو الجيوش الرسمية دخلت أنا كده بدي للكيان الصهيوني وهذه العصابات شرعية أنهم دولة وتحاربهم دولة. ويمكن يعني بعد فترة من الزمن ثبتت رؤية وصحت رؤية البطل أحمد. 24 مايو من العام 1948 كانت معركة رامات رحيل، وكانت مستعمرة حصينة جدا هذه المستعمرة رامات رحيل، وكان الاشتباك فيها يعني بالفعل كان يمكن أن يؤدي إلى خسائر في الجانب المصري، ولكن جسارة البطل أحمد عبد العزيز استطاع أن يدك هذه المستعمرة بعد يعني الكثير من الاشتباك، أو بعد اشتباك متعدد مع هذه القوات. وبالفعل أوقع خسائر في صفوف الصهاينة وانسحبوا من هذه المستعمرة، ولكن لم يكتفوا بالانسحاب، ولكن بدأوا في احتلال جبل المكبر، وهذا الجبل من الأهمية بمكان حيث أنه كان منطقة مرتفعة تطل على القدس، وكانت في طريق بيت لحم القدس. ولكن البطل لم يتركهم يسيطروا على هذه النقطة التي اعتبرها نقطة هامة
واستراتيجية لو تركت لاحتلوا القدس ولما حررت القدس بعد ذلك. وبالفعل يعني هو كان له وجهات نظر كتير وتحققت فيما ذلك. وبالفعل حينما بدأ العدو الصهيوني والعصابات الصهيونية احتلال جبل المكبر واعتلاء جبل المكبر، بدأ أحمد عبد العزيز بقصف هؤلاء والاشتباك معهم حتى قاموا بالانسحاب. 11 يونيو من العام 1948 تقبل الحكومات العربية هدنة لمدة 4 أسابيع بناء على طلب من العصابات الصهيونية. وجاءت هذه الهدنة لصالح العصابات الصهيونية لإعادة ترتيب أوراقها وإعادة تموضعها، وأيضا إعادة إمدادها بمزيد من الأسلحة التي كانت تحتاج إليها. وبالفعل احتلوا قرية العسلوج، وقرية العسلوج لم تكن قرية عادية أو مشهد يمكن أن يتم التجاوز والتغاضي عنه، ولكن كانت عبارة عن مخزن سلاح الجيش المصري والقوات المصرية في فلسطين. واشتبك الجيش المصري مع القوات الصهيونية واشتبك اشتباكا عنيفا، ولم يستطيع أن يحرر هذه القرية، بل كان هناك حصار من الصهاينة لهذه القرية. وهنا جاء الاستعانة بالبطل أحمد عبد العزيز ورجاله الذين بالفعل فكوا هذا الحصار واشتبكوا مع العدو الصهيوني والعصابات الصهيونية آنذاك، وكبدوها خسائر فادحة حتى قامت بالانسحاب من قرية العسلوج من جديد، وتم تمكين القوات المصرية والجيش المصري من مخازن السلاح الخاصة به. العصابات الصهيونية تطلب التفاوض من جديد، يكلف البطل أحمد عبد العزيز بعمل هذا التفاوض وحضوره واتخاذ ما يلزم من قرارات، وكان التفويض من المواوي قائد القوات المصرية في الأراضي المحتلة. وبالفعل يذهب أحمد عبد العزيز، ولكن لم يصافح موشي ديان الذي كان يتفاوض من الجانب الآخر، ولم يجلس ابتداء، وكانت يعني وجوده حتى وإن كان واقفا كان إملاء لشروط، وكان موشي ديان يراوغ، ولكن أحمد عبد العزيز كان يصر على انسحاب القوات الصهيونية والعصابات من أراضي بعينها. وبالفعل قال له كده، قال له إن لم تنسحبوا سأفرض عليكم الانسحاب وستكبدوا خسائر فادحة. وبالفعل ينصاع موشي ديان لأحمد عبد العزيز في هذا التفاوض وينسحب من كل شبر أشار إليه البطل أحمد عبد العزيز. يعود أحمد عبد العزيز منتصرا حتى وإن كان متفاوضا، لم يكن منتصرا عسكريا ميدانيا فقط، بل أيضا كان منتصرا في التفاوض، والتفاوض يعد يعني شق سياسي وليس شق عسكري. يعود للقاعدة الخاصة به أو مقر تمركزه، وكان صلاح سالم موجود في هذا التوقيت معاه، وكان الورداني، وكان صلاح سالم يريد الذهاب إلى المواوي في مركز القيادة المصرية. فأحمد عبد العزيز أشار إليه إن هو يعني نخلي الزيارة دي لبكرة، فأصر صلاح سالم، فأصر أحمد عبد العزيز لاصطحاب صلاح سالم، وكان معاهم الورداني، واستقلوا السيارة جيب. وفي طريقهم وبالقرب من عراق المنشية لم يكن يعلم أحد أننا على موعد ونقترب من النهاية، نهاية بطل عسكري مصري من القوات المصرية أراد أن يوقف هذه السيارة ويعلم من بها، أو يقولوا كلمة السر. ضرب رصاصة من المفروض أن هي كانت تحذيرية، ولكن هل مصادفة أن هذه الرصاصة التحذيرية تستقر في جسد البطل أحمد عبد العزيز ويلقى حتفه شهيدا في هذا التوقيت، ومات في الحال واستشهد فور هذه الرصاصة التي دخلت جسد البطل أحمد عبد العزيز، وكانت رصاصة مصرية من جندي مصري ومن القوات المصرية. كتير سمعنا ان ما كانش معاهم كلمة السر، او ما لحقوش يعرفوا كلمة سر الليل كانت ايه، والبعض قال لا ازاي دول كانوا عارفين، ولكن كانت كلمة السر في هذا التوقيت غزة. وبالفعل غزة كلمة سر، وستبقى غزة هي كلمة السر في هذه المعادلة. تعالوا نروح لبعض الشهادات حول استشهاد البطل أحمد عبد العزيز، وهل كان مصادفة أن البطل يستشهد بهذا الشكل ومن الجانب المصري. البعض قالوا منهم ابن شقيق البطل نفسه، ولا نسمع شهادته دلوقتي، العقيل يحيى، لكن البطل أحمد عبد العزيز رفض الدخول في الضباط الأحرار، في تنظيم الضباط الأحرار.
فهل أريد التخلص منه؟ البعض الآخر قال لك إن أحمد عبد العزيز كان يمثل عبئا على البعض، وجوده كان لاغي ناس كتير، وكان مهيمن على الأمور العسكرية باعتباره كان منتصرا. ولكن البعض شكك في هذه الروايات، والبعض أيضا يعني أجاز هذه الروايات. تعالوا نروح ونستمع إلى هذه الشهادات. شهادة الفريق يوسف عفيفي وهو مساعد وزير الحربية آنذاك، وأيضا شهادة نجل البطل أحمد عبد العزيز خالد أحمد عبد العزيز العقيد يحيى صلاح، وهو ابن شقيق البطل أحمد عبد العزيز. إليكم هذه الشهادات. وقفت العربية كلمة سر الليل. للأسف الاثنين ما كانوش عارفين كلمة سر الليل، فاضطر الحارس يضرب دفعة رشاش، وكانت في مقتل مع الشهيد أحمد عبد العزيز ومات في التو. كنت بشتغل مترجم في القنصلية التركي، واحد جه قال لي أنت أبوك موته فلان، يعني كده هو قال بصراحة، والكلام ده كان ماشي يعني. إنما أنا لا أتصور إن حد، لا بلاش ده مش هقدر أقول يعني، واخد بالك، لأن أنا مش مصدق يعني. وبعدين في تصوري لو كان ده صحيح، عمي الله يرحمه ويرضى عنه ما كانش هيسيبه يعني، ما كانش له حظ إن يفلت. عمي ما كانش يهمه حاجة في الدنيا أبدا، كانش يخاف من حاجة أبدا. أسد. طبعا اللي يعرف اللي حصل هو وصلاح سالم، لأن حتى اللي كانوا في الكرسي الأمامي ما يشوفوش اللي حصل، ما هو ضرب نار. لكن يعني بيقولوا ان احمد عبد العزيز رفض الاشتراك في الضباط الاحرار، ولكن كان استاذهم. فليس معنى هذا انهم يتخلصوا منه قبل انتهاء الحرب او للثوره، لان احمد عبد العزيز هو من قال لهم ان المعركه يجب ان تكون في اسرى عابدين. وبعد مقتل احمد عبد العزيز على يد جندي مصري برصاصه مصريه، جاءت إذاعة إسرائيل لتعلن الخبر معلنة الآتي: لقد مات أحمد عبد العزيز البطل الذي أعجزنا عن مواصلة القتال معه وتوقفنا عند النقطة التي نحن فيها. وبالفعل أحمد عبد العزيز كان حائط صد للعصابات الصهيونية. بالتأكيد الأمور بعد أحمد عبد العزيز اختلفت تماما. هناك أمور يمكن لم تكشف عنها أو لم يكشف عنها التاريخ بعد، وقد تكون دفنت مع البطل ودفنت مع من شهدوا هذه الحرب وهذه الفترة. ومن الواضح أننا كنا أمام خيانة بشكل عام. فشلت الجيوش العربية في تحرير فلسطين، وأصبحت إسرائيل أمر واقع من العام 48. ولكن في العام 1984، يعني بعد عقود من هذه الحرب، الفريق حسن التهامي وهو أحد المشاركين في هذه الحرب وكان رفيقا لأحمد عبد العزيز، تساءل في بريد الأهرام وكتب مقالة بيطلب فيها كشف الملابسات عن قتل أو مقتل أحمد عبد العزيز وكيف قتل من الجانب المصري. بعدين بأسبوعين يرد عليه محمد علي الورداني اللي هو كان قائد القوات أو قائد المجاهدين المغاربة، واللي كان برفقة البطل أحمد عبد العزيز أثناء استشهاده هو وصلاح سالم. ورد عليه أيضا برسالة نشرت بالأهرام بعد أسبوعين بيحكي فيها التفاصيل اللي أنا لسه حكيها لحضراتكم من دلوقتي، إن هم عند عراق المنشية أوقف عسكري مصري كان في الخدمة آنذاك السيارة وأطلق رصاصة تحذيرية، ولكن أصابت البطل أحمد عبد العزيز ومات، استشهد في التو. رحل الشهيد أحمد عبد العزيز وبقيت سيرته ومسيرته، وبقت روحه شاهدة على ما يحدث في غزة الآن وما يحدث في القضية الفلسطينية الآن. ماذا لو كان أحمد عبد العزيز بين أيدينا الآن؟ ماذا لو لم يستشهد أحمد عبد العزيز في هذا التاريخ وتوقفت حياته عند هذا الحد؟ تصدق عليه الآية الكريمة: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. رحم الله البطل أحمد عبد العزيز.